هاي هنا أنا طبعا وصلت، بس للاسف يقول ما اقدر اصور، يعني ما قبل او ما سمح لي اصور. انا اعتذر من عندك كامي ابو كنز. هسه راح نروح نعوضك بفره ثانية يعني داخل سليمانيه، وان شاء الله خير. هسه راح نصور لك هنا هاي الكرزات، شوكليت، شغلات. الله يساعدك حبيبي. زين، خلينا نصور لك ذني. زين، شنو اسم محلك؟ ها، بغداد جديدة. اشتريناه جديد، راح نصير هورامان ان شاء الله. ممنون. السماء الطبيعي مال سليمان. ها، من السماء الطبيعي مال سليمانية. هذا طبيعي ما بيه شكر، بدون سكر. لازم منه. يعني اقدر اخذه انا اكله، لان انا اساسا ما اكل سكريات. هذا كله طبيعي. تمام. اكو اشياء يعني شكليات هواية طبيعية، في انواع جوا. هسه راح ادخل جوا يمك وتشرح لي عليها. المهم هذا هسه هنا كرزاتي بغداد جديدة، هذا اثنين. هنا خلينا نشوف ذن التفاصيل اللي يبيعوهن. هنا انواع الحلقوم، هذا التين المحشي جوز، تمام. هذا التين المكبوس ايضا المجفف، جيد. وهذا اعتقد جوز الهند، جوز الهند. وهذا دبس الرمان، شقلاوه. زين، هاي انواع الشوكليت والنساتل والكاكاو، هاي التفاصيل. هذا روباها ناري هورماني، هذا دبس التمر او مدبس اعتقد الرمان، مو دبس التمر، مدبس الرمان، مال هورمان. إيه، هذا زيت زيتون، بكر ممتاز. هذا بساط. هذا خل تفاح. ينفع طبيعي. اي. هذول معمل مالتهم مال سليمانيه. مال سليمانيه. اصلا. حلو، يعني هسه هذا معمل لكم لو هو بسليمانيه هذا؟ معمل مالتنا خاص بسليمانيه، مو مالتنا احنا، بس خاص مال سليمانيه. ها، خاص بها السليمانية، جيد. حتى زيت الزيتون؟ زيت الزيتون. نفس المعمل. ممتاز هذا. للطبخ، لهذا يصير للقلي، يصير بس للقلي نسبته قليله، مو هواي. لازم ما يحترق هواية. ما يحترق. بالضبط، يعني بس مجرد انه يحمى شوية ويتقلى، يعني مو حمس. احنا اذا ما يكون حمس ولا تعد اكل ما يطلع طيب. زين، هسه احكي لي. والله انواع هواية موجودة، اكو مثلا ذني فواكه طبيعية كلها بدون سكر. فواكه مجففة. اي، كلهن طبيعي. جيد. هذني كلها بدون سكر. كله بدون سكر. كله. جيد. هنا هذا هذني كلها تمر هند. هذني تمر كل هند. الشغل مال حلبشه يجي. من حلبشه. مال حلبشه كله. وعندنا ذني مال شقلاوه. ذني مال شقلاوه. هذني تجن كيلوات، هذني تجن علب. علب. إيه. العلبة شلون الوزن مالها؟ العلبة والله تقريبا 850. 850، يعني فوق 3 4 كيلو، اقل من كيلو. اي. زين، هذا هسه احكي لي عليه، شنو هذا؟ هذني سجق. سجق. سجق وطعام. اي، كل يعني حشرة انا اعرفه جوز. سجق، بس الطعم هذا شنو؟ الطعم هذا رمان، هذا مشمش، هذا عنب ابيض، وهذا حليب، هذا زبيب. زبيب. عندك هذا نوتيلا وهذا جوز الهند، هذني جديدات. ذني دخيلات. اي، هذني الجديدات المواليد 2000. عافية، اي هو دا اقول لك هذني كله دخيلات. بيهن شكر. ذني مال جيل الطيبين. اي، هذني شوف كله بيهن شكر، هذني مال جيل الطيبين. هذني هذا حلا وهذا طبيعي. مال جيل الطيبين. اي، هذني كله طبيعي. جيد، يعني هذني كله ما بيهن شكر، عندك زبيب، عندك مستكه، هذا مال مستكة. الموصل يسموه. مو مدخن، مستكه. مستكه، هو إيه، مستكه. عندك إيه. اي، عندك من هنا حليب، عندك حليب. عنب ابيض، عندك تمر وزبيب، وعندك عنب احمر. عنب احمر. هذني كله طبيعي. كله طبيعي. إيه، وعندك هذا من السماء قديم يسموه، بس ما محشى. ما محشى، هذا هم هذا اصلي ما يعني محشى. بدون شكر. اي. هذا جيد. اكو قسم يقول له قطب، اكو قسم يقول له من السماء. من السماء. هو اصله قطب هذا. قطب. إيه. جيد. هذا هاي هنا حلقوم. الحلقوم، وهذا السمسميه هذا احنا نسميه. السمسميه، هذني كلهن مالتنا. هذا محشي بالفستق الحلبي. عندك السادة. ساده عندك موجود. الحلاوة مال موصل. حلاوة مال موصل. هذني النوقات كلهن طبيعي، هم شغل سليماني. هذا هم شغل سليماني. حلقوم هم كله شغل سليماني. هاي حلاوة الراشي ما عندكم بسليمانيه، لو بس مال موصل تجيبون؟ مال سليمانيه بجود، بس به شكر، كثرة هنا يحبون الشكر، بس عندك هذا كله صافي من الراشي. ما بي شكر؟ ما بيه شكر. يعني هاي سكريات ما بي؟ النسبة مالته كلش قليلة. كلش قليلة. كلش. حلو. عندك ذني فواكه همين، ذني جافات بيهن وطريات بيهن، ذني عالوچة، تين. هذا كله عالوچة يسووه. اي، هذني عالوچة، تين، مشمش. انواع. عاشت ايدك، الشرح مالتك حلو. دار خادم ربك الان. التين كله مالتنا، بس عندك هذا النوعية تركي. هذا النوعية كلها مالتنا جديد جاي مال هذا. كله مال سليمانيه. مال السليمانية. هذا يمكن دارسين. يا هي لا، هذني بسكت اوكراني جديد جاي، هذا كاكاو وذاك حليب وعندك هذا فراوله. فراوله. إي، خلي اشوفك شيء ثاني، حلقوم طبيعي هذا من زمان عندنا، هذا ما محشى اي شيء. هذا الحلقوم مي مال عنب صافي بدون سكر، ذوقه. مي عنب. صافي. صافي بدون. اي، النشرة نفرشه على الصينية وبعدين نقطعه مربعات، بس شنو قطرة شكر ما بي. جيد. ذوق. هذا هسه فد شوية ذوقه بالتصوير ما اقدر يشعر العمر. صح، وعندك بعد الكرزات عامه. كرزات. اكو بين مالتنا واكو بين مستورد، تدري. مستورد. هسه مو مثل هذا الجازو. غاز فاهي، اكو مدخن، اكو مطعمات، اكو جديد هسه. زين، هذا الجازو مال سليمانيه لو لا، مستورد. لبنان لو منين؟ والله من كل دولة تيجي، المناطق السعودية عادة يجي. اها، حلو، جيد، واحنا على مود ناخذ فكره. صح، العرب عادة من يجي هنا يحب ياخذ شيء مميز، شيء حلو، شيء مرتب جديد. احنا كل يوم يوم بحار جديد نجيبه. حار ومقسب ورخيص. رخيص، اي، لان الفرن ورانا زين. فاحنا ما يعني ما عندنا مخازن حتى نعبي، كل يوم بيوم نجيب. جيد، يعني انت تازه ينزل مباشره. إيه، اليوم كل يوم شنو عندنا مثلا 5 كيلوات، 10 كيلوات هيك بالقوالي نجيبها هنا ونصفط ونبيع. جيد، حلو، عاشت ليالي. هذا الجازو، هذا اللوز، صح؟ عندك انواع الفستق من هذا النوعين. اي، هذا الفستق الحلبي. وذاك الخشن. امريكي هذا؟ هذا امريكي. امريكي. عندك هذا ايراني درجه اولى، شبح يسمى. ايراني. اكبري. وهذا حلبي. هذا حلبي، نعم. جيد. هي الاختلافات مرات واحد يتيه، هذا ايراني، حلبي، امريكي. هذا الجازو، هذا جازو. مدخن. مدخن، هذا شنو ضايفي له؟ هذاك بهارات مدخن. بهارات مدخن، حلو، بهارات مدخن. هذا اعتقد بالصماق. هذاك بالسماق. فستق حلبي بالصماق ويحطوا له ليمون دوزي. جيد، هذا الجازو اعتقد بقشوره ما مقشر. جيد، هذا الحب احمر، الحب ابيض، وايضا هذا من السمك، التين المجفف، هذا المشكل، وايضا هاي العالوشه وفواكه وكرزات ايضا مشكل. شيد البولاني. هذا البندق، الجوز. جيد، هذا هنا طبعا يصير شلون يغلفوه تغليف اللي هو فول السوداني ويتغلف. هذا هم نفس الحالة، فول سوداني مغلف. هاي كلها فول سوداني مغلف، عدة نكهات طبعا تكون. هذا الشيبس، هاي انواع الزبيب، تمام. عندك هذني القهوة خاص مال سليمانيه جديد جاي بعدة هذا؟ اطعام موجوده، اي، نسكافيه، قهوة عربيه، القزوان، البن، هذا شو اسمه القزوان حبه خضراء. حبة خضراء. إي، هذا ويا الحليب. مو ما تضيف له مي، ويا الحليب تفور وتاكله كلش طيب. هذا خاص مالتنا. عندك اسبريسو، عندك الشلمر والتركي يمين وشكليتي. والله وعاشت ايدك، شرحك حلو. هذا شنو متغلف؟ هذاك فستق عبيد وياها سمسم وراش. هو فول سوداني احنا. فول سوداني، وعندك هذني فول سوداني طعمات بطعم الجبنه، بطعم خلينا نقول الحار، الكاتشب، ذني. اي، هذا الكاتشب ويكون حار. عاشت ايدك. هذا شنو اسمه؟ توكي؟ هذا توكي. توكي. هذا توكي مال حرامات. مجفف. اي، اقول انا من اشوف اقول هذا معقول التوكي لو انا متوهم، يطلع صحيح هو التوكي. هذا حب مصري. مصري. هذا الذرة. هذا ذرة، هذا السيسي، اكو قسم يعرفوه، قسم ما يعرفوه. شو اسمه؟ سيسي. سسي؟ ايه، داندوك سيسي، هذا تنقرض تاكل اللب مالته مثل الحب. بس غالي هذا. ايش قد سعره هذا؟ قبل كان ب 32، 30، هسه صار شوية ب 18 هيك، 16، 18. شلون اثنين كان ب 32؟ قبل كان اغلى لان كلش قليل اكو. قبل كان اغلى. عباي تقول لي قبل كان ارخص، هسه صار غالي. دهوك اكو. كان داعش موجود. داعش موجود وماكو، فيصير غالي. يصير غالي. سبحان الله. الجوز شلون تبيع سعره؟ جوز، هذا اللي بجوز كردي، هذا كيلو ب 14. كيلو ب 14. أي، هذا كل سنة يجينا جديد. حلو. زين، بين فترة وفترة ننكر صرنا نتفلس ونجيبه نبيع. لان الجوز من يتفلس تبقى الطعم بيه، بس يتفلس يضربه هو شوية يتغير الطعم. يتغير الطعم. إيه، فاحنا نجيب الجديد بجديد. اكو امريكي همينه بالسوق بس. ما عليه رقم. مو هالقد يعني، ماكو عندك مشكلة. هذا الجوز همينه مالتنا. هذا الجوز قبل لا يتفلس. هذا مال السليمانية، درجة ولا جوز. هذا تكتب بايدك تكسر. حلو. كله ذهبي يطلع. والله عاشت ايدك. تمام، هذا انا راح اخذ من عند الجوز بس بعد التصوير. ان شاء الله. تمام، هذا بسكت محشي حلقوم. هذني بسكت محشي حلقوم. حلو. هذني شغل برا. جيد والله. عندك حلقوم همينه طبيعي من هنا بالورد، عندك مال خلينا نقول جوز الهند، عندك مال الزرشك، هذا مثل رمان يصير حامض وحلو، عندك بالكنافه. بالكنافه حلقوم. بالكنافه. بالكنافة. هذني كلها جديد. هاي كلها مال الجيل الجديد. 2000. اي. جيل طيبين ما كان هذا موجود، حلقوم بالكنافه. هذني كلهن جديد. اي، ذني كلها جديد. وعندنا حلاقين ثانية احنا نسويها شكليتيه، مثل هذا بدون سكر بالتين. بالتين. حشى فول جوز هذا. اها، محشى فستق، فول سوداني وجوز؟ لا، بس جوز. بس جوز. اي، عندك هذا بالعنب. بالعنب. عندك هذا النوعية بالرمان. جيد. هذا حليب، عندك هذاك زبيب هذا. زين، هذا حليب يشبه مال من السماء، شلون واحد يفرق بيناتهم؟ لا، هذا يختلف، هذا يكون ابيض. معمله يختلف ويا الناس. هذا بدون سكر. هذني كلهن بدون سكر. حلو، هو اهم عندك شيء انه من هنا بدون مشمش سكريات. وعندك من هنا مستك. ما طول بدون سكريات الموضوع تمام. عيوني ابو كنز، انا كان بودي اصور لك المطعم بس ما خلونا نفوت. ما اعرف شنو الموضوع. اتمنى ان شاء الله يعجبك الفيديو، تحياتي لك.